السلام عليكم، مرحبا بكم في cuisine ام رودينا. البنات مرحبا بكم كامل وجميع اللي سقسى عليا، ربي يخليها وربي يعيشو. توحشتكم. كانت عندي ظروف في القناة قريب طارت لي، والحمد لله رجعناها ورجعنا والعود احمد. اليوم جيتكم البنات بحاجة حلوة وحاجه ترند، يعني راهي تدور في جميع المواقع، وهي هذيك شوكولا دبي. تقدروا ديروها، واللي ما يعني اللي هي قال لك باهظة الثمن ما جاتنيش، يعني ما جاتش غالية بزاف، يعني في متناول الجميع. نبداو على بركة الله. عندي لهنا القطايف محمصه خالصة، عندي الشيكولا ذوبتها، هاني حنحطها تذوب في bain-marie. هذه لهنا البنات عندي شوية تاع قطايف محمصه، درت لها شوية تاع ال feuilletine اللي شريته يديروا 10,000، يمدوا لكم بالميزان. كلشي تقدروا تشريوه 10,000 10,000 10,000 وانتم درتو. هذه شوية غالية برك، هذه هي la pâte اللي شوية غالية. تقدروا ديروا 100 غرام، تقدروا 50 غرام، نتوما والكميه اللي حابين ديروها. انا لهنا شريت 200 غرام ب 56,000، 100 غرام تاعها دير 28,000، هي شوية غالية صح، parce que بنينه بنينه كيف ال pâte à pistache. نبداو البنات. لهنا حطيت الشيكولا تاعي تذوب في ال bain-marie، وحطيت كمية 200 غرام. دوك نعت لكم نفس الكمية، ديروها تاع الحليب تجيكم بنينه ومليحه. نزيدو لهن، قلنا هاني قاعدة نحط في ال pâte à pistache لهنا، لازم تذوب مليح، تتخلط مليح مع القطايف تاعنا اللي الكنافه كما يقولوا، الكنافه اللي محمصه خالصة. لكن جبتيها خضرة حمصيها في طايبه تاع الزيت، الزبدة نقول لكم. هذه هي، شوفوا هذه هي الشوكولا اللي درتها، يعني رخيصة ماهيش غالية، هذه شريتها ب 14,000. بنينه تاع الحليب، تجي بنينه على الكيف، من بعد كي يديروها بنينه على الكيف. البنات قلت لكم والله كنت غايبة، صرالي مشكل في القناة، قريب طارت لي، داوها ورجعوها وداوها ورجعوها، والحمد لله. نتمنى يعني الاعضاء اللي راهم مشاركين لهنا معنا يدعمونا بالمشاهدة الكاملة بال like. هذه هي البنات كما قلت لكم، نخلط ال pâte à pistache في نص القطايف اللي محمصه خالصة، ومن جهة قلنا الشوكولا تاعي قاعدة تذوب. ال moule خلاص، ال moule اللي عندكم يا البنات حطوا فيه. انا لهنا درت البايط هذوك تاع ال jetable، تقدروا عندكم moule تاع السيليكون تقدروا ديروا فيه، moule نقولوا تاع الزجاج تقدروا ديروا. المهم حاجة اللي تنحى لكم ما تقعدش لاصقه في ال moule. البنات هاني لهنا نخليها من جهة على جهة، وكما قلت لكم نحكم الشيكولا تاعي نسوي طريف برك، ما ديريهاش كاملة، ديري نص الكمية حطيها في عليه كامل على هكا كما راكم تشوفوا. انا لهنا تعمدت ما نسرعش الفيديو، و même temps نحكي مع حباباتي. قلت لكم صرات لي مشكل في القناة، ودركا راهو عاود لي كلش من جديد، بقاو لي غير les abonnés برك. لهنا اللي حبس لي ما كان ما كان لا سلاك لا والو، لهنا حبس لي كلش اليوتيوب، كتر خيرو. المهم رانا قاعدين، واش قاعدين نديرو البنات؟ هنايا قلنا كي دابت لي الشيكولا، جبت ال moule اللي راح نحط فيه، ها هوك لهنا قلت لكم البايط هذوك تاع ال jetable اللي تحطوا فيهم نقولوا حاجة congelée ولا حاجة تاع اللي تحطوا فيهم الكاطو، ولا جيبوا ال moule اللي عندكم هكا. هاني مسويتها لجميع الاطراف، وسيو باش تطلعوا شوي على الحرف باش تجيكم كي شغل مقفولة كاملة، ما يبقاش على الحرف يبان. ها انا لهنا نسيي باش نديها لجميع الاطراف. يعني خرجت جديدة هذه، وقالوا في دبي راهي باهظه الثمن، راهي دير 100 اورو ولا 100 دولار ولا. هكا ديرها. حنايا لهنا نقدروا نبتكروا، نقدروا نديروها هكا. سيو باش تخلطوها مليح باش تضمنوا باللي دخلت الداخل في ال moule. حطوها لهنا تجمد. ما هاي لهنا كيما جمدت يا البنات، جبتها هاي لهنا كيما تشوفوا بشوية برك، عندكم تكسر لكم من تحت وتحطوها، تحطوا هذاك الخليط الاول اللي درناه تاع الكنافه وال pistache. نسيو باش نمشيوه لجميع الاطراف هكا، واللي حبها خشينه يدير ال moule شوي ضيق. انا لهنا جاتني عريضة وشوي هابطة، ماهيش عالية. هكا حبابي نمشيوها على جميع الاطراف باش نضمنو باللي دخلت في كل بلاصة. هكا ما تكاوش بزاف، ما تتعبزوش كيما نقولوا عليها بزاف باش ما يتكسرلكمش الشيكولا اللي من تحت. مشيو بشوية تمشي لكم ما شاء الله. والله يعني même ال goût تاعها واش نقول لكم، واحد القرمشه من داخل يعني، و باينة باللي الصيفه هذه ان شاء الله يديوها غير هي. هكا حبايبي من جهة خلاف قلنا زدنا عاودنا سيحنا هذيك الشيكولا اللي دايبه، نجيبوها لهنا. ها نحيو عليها ساع الصحن هذا، نجيبو لهنا الشوكولا تاعنا ونحطوها كاملة هكا، نعاودو نحطوها تجمد يا البنات، ونستناوها كي تحكم روحها وتجمد، نحيوها من المجمد ونقسموها. واش هي طيبة، تحبيها morceaux، تحبيها تاكليها هكا، تحبيها لا انت وحدك كليها وحدك، يعني والله بنينه بنينه ما شاء الله. لا غالب الناس اللي عندهم السكر سامحوني، الناس اللي سخفانه قلنا راهي ما تطلبش بزاف، كنت تحسبوا لها لهنا كاملة. انا في هاد ال plaque ما جاتنيش même pas 50,000، même pas. هذه هي الكنافه. قلنا اللي ما عندوش يجيب اللي خضرا تتباع ب14,000 ولا 15,000، دير لك كمية ما شاء الله. الكنافه قولوا دير واحد زوج مغارف كبار، يعني عطيت لكم الكمية قد قد. وال pâte à pistache ديروا زوج ديروا مغرف كبيرة. ها البنات لهنا كيما جمدت، اسمعوا معايا القرمشه هذه، غادي نحط لكم الداخل الساعة كيفاه دايرة. ها هي تشهي والله تشهي ما شاء الله. اسمعوا معايا مليح، شوف شوف ديك القرمشه هاكي البنات. ما عادش ال son مكوبي، يخرج لك ال son ما شاء الله. هكا حبابي، نتمنى تكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات خلاف من cuisine ومولدينا. للقاء، bye bye حباباتي، دمتم في رعاية الله، bye bye.